أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله. الله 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 الله، ما شاء الله، حفظك الله. ولا تكن للخائنين خصيما. ما شاء الله، الله يزيدك. واستغفر الله. استغفر الله. إن الله كان غفورا رحيما. الله. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم، إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. الله. الله أكبر، ما شاء الله. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول. وكان الله بما يعملون محيطا. الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، ما شاء الله. فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. الله أكبر. الله أكبر، ما شاء الله،
ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. أحسنت يا شيخ. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. الله أكبر. صدق الله العلي العظيم. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم زينا بزينة القرآن. اللهم أدخلنا الجنة بشفاعة القرآن. اللهم أكرمنا بكرامة القرآن. اللهم ألبسنا بخلعة القرآن. اللهم ألبسنا بخلعة القرآن. اللهم شرفنا بشرافة القرآن. اللهم ارحم جميع أمة محمد بحرمة القرآن. يا رحيم يا رحمن